4/8/2001. أنا ماذا في الدنيا تغمو باه ماذا في الدنيا تغمو الداديكس وحدو الداديكس با الداديكس بان علي وموحى محاول حسن الداديكس سيدي الوقت تحلفني حج ابوي عيدي الداديكس علي وحسن بان نحسنوا عليه الداديكس نفسوا عليه الداديكس سيدي الوقت تحلفني قلنا لك شكون الدروس هو الداديكس لما شحال تقبلي ما ورديني واه لما تيغرم لا ولا لماذا ما تتقبلي لنا كيلان بزاف لا هناك تقبيلي لا تعصى ابراهيم لا انا ايتونير ايت نقول لنا ايتونير لا ايتونير لا ايت بوخني في لا ايت لاني المشان لاني كلاون لا تعالي وحسو لا ايتوني بيجيو لا ايت كلنا نايم لا ما ديش نادي قولين بزاف تتقبلين قولين المشان تعصى ابراهيم شكون تمازيت مسناينا شو كتيت الصيف اللي المشان دايت عصى ابراهيم دان داي الدرا دان دايت يسفود لا ناس اللي وقت هاي تخرطي موديش موت ناكلك هاي تدرالينا إما أنت راه جرام مدر جرام 33 1933 تيزهورين من 33 شحال تكات إلى تناغ تكات 3 سنين تكات 3 سنين أي تكات زوال تكات 3 سنين أي تناغ 3 سنين 3 سنين تناغ الطروفات 3 سنين النغني قدات ثمان دات النغني يميضر النغني دلوقتي حلتني ما يدي السكال العرب الداق يقول قال يا شتفيلات يكتها النيف النغني يوم السعد اللي ليش يموت نيت يعزه والسر شحال ليش يموت يعزه والسر شحال ليش يموت من عصا ابراهيم اللي يسمنتين يوم السعد دور ناس اللي تشتى زارين اللي تشتى زارين اللي يشتغل انت زارين اللي هذا فنك كنازيا يعني القدر نتغيس نرزلاس نطوي بيصهم تسول ديك ساو الدغي ما سنتيسهم صوم الناس انت تايت بوي كافر يرومي سول ديك جانا الصمع موت من ديك يرومي دينا سول ديك الصمع تدغي جانا تترك معنا الصمع على معنا اي بويا اللي شهروه معناه خلا رانا لين خلاص رانا النيالين اللي شهر دغي معنا ينا جان ديك يرومي دغي معنا امتني اللي علام ام الصمع تدغ جان بنات ديك سول ديك ساو دغ 8 ملايين بويافر خلالنا حاجه بويافر اتني اختت كي اختي هات وليد بويافر تنا البويافر تنا تدري يموت فارزيلون نغد برنازيل يموت يغلب برنازيل لان بيجان سمعت النغم ديك سير راود دغيا رزنتي طاغول الرزاق رزنتي اللي غاش لك كني رزان دينا هو دور ناسو هو طور نقولنا لي النازي انتين غير الي ازي النغل والنيف الي تفنيت سنه تفن خويا ابراهيم اقل خويا ابراهيم تفن تاليليت تفن انا ودغار تاع 60 تيونا غربو يفرق بويا فريت خايتيني غدغيا هات دور ناس دغيا اشكو اللي النغل جولني في النغل دازيا النغل دازيا اخرى ارثني هات نسمو التورن الليله دي تقاد هاي وين غات نسمو التورن تسمو اللي كل معنا افلال بوجافر اللي ناكل معنا افلال بوجافر وكلاش ديدنا لا خويا ابراهيم لا اللي ثمن بابا حسين شتي اللي تزلفت لا قالوا دار 60 تيغولا وريت تيغولا لا قالوا دار 60 كيرن صغروا اللي نقول له سير سولي أوليلي سول لوسير سيان داستيني مدو يعني الجبل تام هات ما تخشتيني غدغي هات تدورنا ساكو دغي هات راك تمسكسيون هات رياض مع راقص يمدو ديالو دغار غادي يديك 30 بوتسياوي هات تدورنا سناكو ما يديك غير السكال العجبه هيان وين تليليت أرنخني النفض يحيى عليا النفض نبوي نتليليت أي داغي على نباين أشكون السلفي اللي بغي بويا في رجاها أي تقول له سير كندا أي تبغي تساوي لي كندا
أتمود كان دا أتمود تسوي كان دا تدور مساك دورنا صاف نيريدا يعني ياخذ وين تليليت ودا تقولي نجول ليف والنغاية هكا نصنف ذيك ميك تفرم دينا تفرا تفريتو تفرا هذا قصد تفريت فرنديكس ارتكاتني يا قول ارتي كان زي ارتي حتى ما تستعمل ميدا كتمس من ويدوك بوشفر بوشفر صافي بوشفر اللي يسلو اللي عدا بوشفر دمير بوشفر اللي تسلس بوت ساعية توزال تينا ما اللي كان المعلوم ديالنا غابين توزات الاختصاعية ذاتك نيشات النغدا تعرق تسلس بوشوي ايوا بوشفر هاد خشان ما تولي تتنغم تفوت من تسكي دات نغن تفوت دات نغن الجيض دات نكاتني رومي استفوت نغرس نتغن يمونس لمن الجيض يلا سويتي حلاتنا اللي يسناك تغورين وهذا انت تدونا دياج من امان دار التاج من مات الدين ثمان ام ودا يزقغن جانا ودا سورت اجر نزيخسي داتني الصادفوت النمير واحد يلا اللي يسناك تغور كل شيء مشينا جاك تغور يعني وصلي ناس يشتغونا لين دي غزرنا وهذه النهار ديك السكن العجب خلا 45 يوم اي تمسكسون خلا يطافي اما ناخذ سنين خلا ناخذ نشتو زهرين ناخذ 45 المهم 45 يوم اي كان نشتو شكون قيض ولايه السوريه اللي كان ننا غير دينا السلك الدولي دكات نشا النفض الحصول اللي يكسر ياك تخبط الدوليت يا هذه نختي ناخذ ولا خلا ولا ميات نكا 45 يوم يعني واسولي للنزارسن الجين اللي يهنولي اللي قدنا النغري نضرب سلام نصلع على البيوت الناط غلط انتو تمايوا هذا ما سنين غا اجينا جاي اتعطى لغا مسوقنا جاي داريس داريس قليل لينا جاي مثلي دوري صمروانين تغي الجبل داريس قليل لينا جاي داير قوينا جاي 20 30 شيء رزات شيء زين غاد شيء يسدي شيء جاي اسناك نغاندينا مثل نولينا رومينا ولينا هذا يزنون طوموبيلات ما يتيني طوموبيلات ما نديك تكال ديالنا والو خصني سردان حدان طوموبيلات صاغرو حدان تقول لي الغولة ما تتسردن دنوين نمد تينسن داستيني طوموبيل ديالنا اميتني دغي تخلويتيني دغي اثنين داستيني ديالنا الغولة سير انت وانت تيجي الحديد تيجازون درو تمشي ام الترانزيت وفاني وقت ياكل الحديد تشتاقوا بعيد ام الروت اي تيجا داستي ارسنتي ديالنا كل الغولة الغولة التجارة ترمى التجارة الدنيا النيجا قرني الزير النيجا تقارتي مشيت تقيبها دنيت الجاريات العالم تام لانش دنيت الجاريات العالم تام لانش دخلت ديت النيلة دي داقي لا النفض دي داقي نيت هي العالم هنا ينزل النفض ايوا انا حكيت نسيان النفض اخاتها انا حكيت نسيان داس نتين الحراقية دنيت تدو ودامتين وين الميزان لاتين اللي كان مع ناس الا دارتي غير لاتين اللي كانوا سنتي لا تدخلنا دي بضيار دا انا مثلا بني بضي شيء ستور شيء غاتشا رستين الحراقيه وين الميزان شحال هادي يموت من دورنا تيسمش ما يديش راك ما يديكش يموت يموت ما يديش راك شحال نيال نغال شحال نيال دينا غدا تمتات نيريزن دينا كنا نزرعوا المعلم دا تمتات يموت يقول لنا يعني 100 سنه تقرش محمد سعيد داستين محمد سعيد يموت ياسي با تصاعي غوصيل غوصيل لا تختوي ماشي باش تسالنا ديك لا وديك لا تدوار وردت غماغ وردت غماغ التنين ما يدير انتينياوي نشرق وردا يسوي لي كاريو وردا غير سوت خص الطياره نغض النفض الدرجة يدهن التجارة نقول استفلاتي أنتني خلنا فادم يا خلنا فارقي أنا أختني تيسد أختني وقت خلنا فادم يا خلنا فارقي الدرجة يدهن التجارة أردخت الدا جديد كاس التجارة دتني غاي أي ابن غر أشكو يجري يزري مزيان دات التجارة لما ترفورت يلا هو شال يويلان مثلا يويلان معنا
ال وتسلاني مزياني يودي كيو تاي ذني تاي الوشر يجمع نطلق ورتقيه لنا أركات المال أركات المال ديالنا منو المال يخ لا الغمان لا المال لا السردان لا ما تسيري سمتي سردان دينا إذا الوضع قوما تقولوا ولا يلغى ربياتي يلغى ولا وين غياتي قوما وإلا المال ديالنا غدا يتسدرات يوث النورمي ديالنا غدا تاني تيغطن نقول لي شحال ديالي موت ديك يتسدرات عاون نورمي ياه دمدا عاون الناس يتسدرات عاون الناس يقلوا عاون الناس يتين غير داك يسحرك منك عاون ما يدوك إلا غير تدخل شي عاون ناس أو لا يتدفل لا وداني أسي عاون ايوا إيه مغبرهم وعد ما يتوت شخص ديننا واللي غيموت يبوي كافر كل ما يدوك أشخو يدايولين هاتولين ويداوريولين ولين سدرع ويدايولين هذه النغرس الجهاد هاتولين ويداوريولين هذا النغرس الجهاد يحشو يطفنوا رمي ألين سدرع ما المشكلة ما تسمو كل ما كنا نسيفو شي اللغور نختيني اللغور نخت حمار اللغور يزرقان الأرض الزاد لا نغور ما يسنويد ولا أسنوار كل سوى لا نغور نغي صغار أمان داخل تطفني رمين أمان مشيت تفويت طفنا غامان والنفات الجيض ندون أيدم دي تاجمن ودا دي تمن ديريزم دي تاجمن تفويت طفنا غامان وتفيل أشكون هاد تمسكتيو وتفيل هذا أمي معنا دلان دريك قاسورين غير وقت تمسكتيهم دا تعالى شي ذاك كان ساد البارود داستيري اللي مهبولة أمي تنين معنا تدخل تلقانا الرشاشة تخدمية الرشاشة تاستير داتكات انت تو انت داتكات 10 15 عاود انت اللي مهبولايات تخاتات هاتكات يلا اللي يجرى رباتي تفرو هو مسيجار الخلال لأن تدورهم يجيني يا سد وادي ناس يعسوب سلامات دودي مشيت تخي مشيت هاتي يا انت الموحد علينا نصري خاطر الناس عطا معنا فلوس هنا والو خلاص تيجي ولد لا ود يتناغني كدين ورزرين يتناول معلم الزراعه سنات مثلا انت يسيا والنغ يديك سخاطر سد غير اللي يموت يدي صغران زواري رومي غير رومي الناس سدونا تقدر تاتي اللي يقول استشيرنا معلم الناس نوالو على اختي الناس يقولين الناس اذا تقل هنا ممنوع التثني ارداج يقول ايوا مغاد أرد جمعان زيد جمعان اللي يسنن يخرها لا يتعطى يعني معناه أن الناس يرومين هتقاسني كسكارب وتربت هتقولوا كنا دي سنين الجو ديالو كان ناس هنا سينغوروا لله نسيرم تموت نار اللي شحال نورمي تموت ديك شحال نسدرات شحال نعراب نتفيلات شحال ما ينكسولين شحال يديك سيمون أو تقول نغلط دغات يموت نك صغرو يموت يا داستين وكساس وصغرو نكيلي يموت هو نتيش ديننا الحصول على النار 45 خلاص زيار لي هكاك بدلي هات الله كريم هات والو هات تسمع الموت هات يموت المال نموت هات والو يا الحصول واجمعا إننا سداونين التحرير نشاونا تاخر شيء مزيني إتصاعية نشاونا والنغور تلا تصاعية نشا تاخر شيء مزين نشا سيبوش فرايا نشا سيت وزالتايا نشا سيت وزالت هذا تاخر شيء خشينا دوك شيء يتنا هي بوش فردا سكين شان شي دروسنا اللي كان بوش شهور ولا ذاك كان بوش فرخصا وتحاشا البارود وخلا الحصول اللي هنا هات والو أظن دوك شي السردان الحشام نوا بود نتدوخ معنا ديما يضر الداك سيدي داك يحكموا ربي اللي يعطيك السالكون الدون ان اللي يعطيك كوسين خويان اسي انت ما زيرنش ولو الحديد ولو اللي خصني سردان مدينا يومنا معنا معنا انتهى الهيرة ما يصير انتهى اللي كان صافيه بديت الدنيا روارتي ما يزوال ما يوقع لنا معنا ما داسني الصلح ما الصلح هذا السيره يخاطر انه يتعطى السنه بس لا دي خاطر ني رومي غرانا نطبغ غرانه ما ولينا الناس الا الصلح لا اختي
كل خطر النخلة داي كل ده تغما يتفلتي غرتو تمين قمك دينا نوغي تيجي نغلا وغرب النخ دون النغن داي النغن درس كريك هماد السينما السير اللي يقدس اللي يجيب شوات بالبارود هو ما يدير انا لك هنا الصدغ بالبارود لكن انا تجينا اسمه السكان شال هنا الدون شويه تقول ذات السكان ود ما عارف شويه الناغن ديق شويه يقول كذا اللي يقول السكان هنا اللي يقول السكان هنا الناس نورم يقول شيء داولين السكان يعني يوم ماذا سننا تعطي انا صدق تحرير انا صدق ادور نتشلف غن ورزرين يقول لنا ولد مع 10 سنين غن 10 سنين اساس تحريرنا 10 سنين غن مرس اللي غنيتي الوابده اتي تمزنتي الوابده ولا اني خرج لنا مع 10 سنين وروك صغيرين يقول لنا ما يدي انا ما يدي قال الحساب ركتنا اللي هات اللي يدين يكز او ولايه دراسه درا او ولايه ايت علي وحسوس لازم او ولايه ايت تفيلات الدني دانا ولايه ايت حديد دايت مرغات الدني دانا ولايه كل ما ينكو دانا وترت ما زيرتنس ولو غير بهاي ولو شان نتمو في ولو شخص الغولات النغايدي التيلين لشان يسخن الناس انت تخلي راك النغنه انت سارين شان اي الغولات النغايدي الناس اللي يكون النقص يشتد وين نقيم شوي يعني بس يسأل لي كان يتلمون دا شوي الناس نورمي الدكتور الجمعة كل شيء ما قال لعدا الدكتور من عدا هاتي النوى اللي مخزين هاتي وليالي اللي شاني غير هات اللي مخزين يطفوا جيو او اذا نتوي اللي عدا عقلاس لان التوي سيارة عارف داي تقندغي وعجلي يدا خمرة يجرس الزعفات يجرس راسوس فوش فرفات يود الناس اللي تشويت لي غنون تشويت لي غنون داوي داريك سيجارة فوش فرفات اللي تشويت الداغي يسول ندغي ها هات قال لي يخرجوا تقن هات شايد يا وني رسم التيج هاي ديك سيوفا الشاني فوش وين صلاحا شنو صلاح تدي صلاح تي والجليل وكل شيء السنياس ثلاث وستات غور فلان ثلاث ساعات غور فلان ديالو ورودي لا كان يختي زيد وحمد كما الى شيء يتكال اللي يجاكم كل شيء اشتكم يرجعوا او جماعه المياه وجهوا الناس لو هذا مخزن لا خويا قنيميرس انما يشقى الحالي الدنس لمخزن ولا مياه غرفت الدنس لمخزن هنخلي شيء والحراره يتبوي قافل واحد أود البهايم ناكل أود تخلصن تينا تصغروا طبعا اللي عندنا السنة غير نقديش البهايم وناكل كل هذا أنا أحسن شيء. ما غيطغي معنا فيها. عارف بوي جافر. ما يدك كان بوي جافر اللي وين أنا شوف قدها ولا شيء شهادة ولا شيء شهادة ولا شيء عارف والو. والله نخلو. عارف والو أمشي وزريت بس لما يدريم زر خلاص مزن شارع غد شاور إني كل وين أو تعاود تشيني أوديو ودمي موتني لبارس ودمي وش كان تدري وين سنين موت المال موتني الغمال موتني. ما ضد زرين اللي خد دروينا لي من. إيه زرين تدري ما مرة دائما تدرت. لا أنا ما إيش ورد زرين شنو عساس. لا إيش. مرد زرين عساس الشورى ميدينا. نجز نكين تقلين نموان نوريار بو جافر. نوريار بو جافر نزرين نبوا نجز دايك نقتل سنين نغدو قرايد الناغر. نجز ندو تصور بحلو السدافات. اللي قراد الناغر خلا الناس يقول لنا ابراهيم وعديه يا مغاربينا الناس يبحلو عمي سيدي الناس يسترفض ما قيمة نورو غير وين يقومان مدة التالي سمو جافر التالي صور وريازنس يدود الناس يما متى الناس ودي قدالي صور وريازين ولا هو غاربة مش غير غاربي نمت حيا غربي نغوي إيران نشان كيس ندو صدار مكلات خلي هنا يكتشيط ندو صدار يا الله أنا في النباح اللي يصغروا يموني نغدي غنتشتيني وشال اللي قلني ولا تاغيا شتي تاختسد غنتا نفوت تاغيا نفوت اللي قلني ذلك اللي نغري كوريليو نغري هباي غادي اثنان صافي ورايا تاختسد إما تقبلين دينا غدا 60 هنا وند كل شيء سام لا وداي 60 إلا نبغى 60 هنا 60 تعالوا أشكون كل دراي الدين كا كاد الجهد قبلت لما داي الدرا دايت عليه وحسو دايت بولاد وزين
إلا إني كنا إلى إني كاين نازيا أي تعصب على الخاطر ما دير سنة كان ديك ساكون اثنين يجزدو ديري مشان هاني دايت ولا بشي كي دازين دغنا داك الناقل اللي الناقل دايتي عزا أي ما يدك كل نازين دغنا اللي في الوزيا كانت دايت مي 5 ساعات 5 ساعات داك الناقل زوار 5 ساعات داك الناقل زوار أي داريك سخونه ديال ناقوس وري عده شو دور مدين تقول لي خصني رومي بما يرومي لنا يموتني بويا فبيدي وجانتنا وين سنة وجانتنا كلاس التاتر ذاك ننتسي يمشي ديمون سلمت داس التاتر ديالنا يفعل بس نتادرني داس التاتر يرومي ناس يدرني يمون سلمت يدينا يديروا من ندادرني ويجي بويا تدنا كتاسي نوسي نسال نيف اي سولا ودرديت نسلا ودريت سولا وداس طاوله سكا تمام السوق هنا دتناني رسم دوم دتغما وصلت الله هنا يتعطدت الدنيا دشرني رومي الموت نادي شحال نيان ما تسالني شحال نيان وش الناس داتك تودي وعدي وحماداتي يسول زغم الناس يدار كلا الغور يجي ميضر الا الغور يجي ميضر يجي عساس يشري الدو الغور معناها أميت نيد المرس الغور معناه داتي الغور غاميت نيت السوتين يزغنا كذا يزغنا كذا تخسوتين السلش هنا ساعة الساس يدنو السوالي السلو عساس يجين يمانس ندواش الورتي صغار اللي جاس يغرس يغرساس يا الحين اللي كتي سند يرزميت سردونت يجاس تاخر شيء متمزيين يكتس العدايه والنغيس يداس يقدر القرداس يدو يلي نسبوه يافر وريد صفاقنا اللي نشانها يا عساس يموتها نشان نكي راس الطيولي يد نتا يافن وين تربيعة نسدا الا حصر ندغفس ولاد غير التين نقولوا جي ميضر دينا هذه كان دينا شحال الدور الناس اللي شتين غير داس نطول شتين غير داتني تقريش ندولاش لتاكل تجي مروان دعاه ما غنديكش شان نايت العساك نايت الحارت شان ما غنوقف في الليل ما غنايت ايت بوجافر ايت بوجافر يديدان نال هلا بغيت بوجافر ولا بوجافر نشان دايت غير الدود ولا ولا الدود يسان الدود تسد انا يدنا باين الدود هذه ناس نجبل الصغر ولاد نيات حكيم الصافي ولاد غيرت النقولوا لا إذا كنت هذاك الشيء لما مثلا ضغي إلى الناس بس لا يخدم سمع قل من دغير بيت على نعم أنا دينا يغش ودينا الله أعلم وربنا يغش لنا وربنا خصفة لا يمانع يغش لنا دينا دنا الليلة إما تعطد رواد الرنا رومي ميد هو ما مريد داكاري الراند نغد داكنا جاي ولا إني لن نفض الطيارة داكني إذا تغمان الرون تجيب أرتي تشيري جيب نغاني جيب نغان تفويت أنا اللي نشتكو دي غيرين الودا تيني التجارة يوال بدت كاس يتوتشا كضرب وجا فريسولا والدغير داك تكيتي سوني كنا جات الرزانة كنت تتوتشا ما يسلمهن ما تتسلم لا يسكت سجاد دغر وازيا أنا يقدي النا يداني فقر ولا هل يتيزي وهذا تغلي تيزي نقش تسعى من دين دينا إما دينا خلي كان البنية العسلنا هذه النقش الوسازية هل عسات لا هل عسلنا ما كتبنا إيه بنتي يرومي اللي يشتفرح